حضرة القاضي، نعم. أنا عندما أتكلم ترى أنا أخوك بمعنى أخو العراق، أخو الأمة. عند الإعدام وقدرت أي عراقي، ما خاف من الإعدام ولا خاف من ما بالكون، فتعرفوني ما حاجة يشرح تاريخي من 59 إلى اليوم. فأنا أدري هنالك ضغط عليه. هل عندك سؤال محدد؟ نعم راح أسأل، وأنا خدمتكم 30 سنة. نحن أمام قضية جنائية، إذا عندك أسئلة أو مداخلة في هذا الموضوع. طيني مجال لا تقاطعني عن نفسي، أنا دافع عنكم. يسمح له يدخل فايلات، لكن صدام حسين يكتب الشيء اللي يريد يتذكره حتى يوصلوا للقضاء على يده. سيادة القاضي يريدكم رماح وسيوف لوجه الأعداء. الإسلام دين الدولة. أنبه مرتين على وقت الصلاة لكن تهمل. لا، لم تهمل، لكن الشاهد. كيف ما تهمل؟ لا يمكن مقاطعة. كيف يؤجل رب العالمين، يؤجل حق رب العالمين ويسمح لإفادة. تحدثون عن الغرف التي ليس فيها شبابيك. في الجلسة السابقة مو حتى أحرجك ولا حتى أحرج أحد، طلبت انه احد يجي يشوف الغرف اللي مسجونين بيها الان في الديمقراطية الامريكية. كل اذى اصيب به عراقي انا قلبي يوجعني مثل ما يوجعه، مو خوفا لا منه ولا من اي بشر، انا بس من الله خاف، وانما هذا هو شعوري. فاي شيء اذى حصل على السادة اللي يتحدثوا هو خطأ، واللي قام به طبقا للقانون لازم ياخذ حقه. لكن هذا حصل في دولة من بلدان العالم الثالث كما تقول أمريكا، وقبل 25 سنة. لكن ما الذي يحصل الآن؟ الآن هل أحد ابتداء من صدام حسين إلى كل الحضور لم يضرب وليس فيه علامات للضرب حتى يومنا هذا؟ هذا من واجب المحكمة تتأكد منه حضرة القاضي، سواء الآن أو فيما بعد. هو سأل هل تعرضت إلى الضرب؟ أنت إذا عندك شيء من هذا القبيل اكتبها وقدمها لرئاسة اللجنة. لا من فضلك، الوقت هذا من فضلك، أنا مو طالب مدرسة عندك، يعني لا تخليني أحكي بطريقة ما أريدها لي ولا لك ولا لأي واحد. قاطعني واستمر بالكلام ما سكته، لكن هو سأل سؤال جوابي نعم ضرب، وفي كل مكان من جسمي وآثارها موجودة حتى يومنا هذا. لم أمارس المحاماة، أنا تعرفوني أحط النقاط على الحروف في السياسة وفي غير السياسة. ولذلك الصهيونية والأمريكان المسؤولين يكرهون صدام حسين، ويكذب البيت الأبيض مرة أخرى، وهو كذاب رقم 1 بالعالم، مكشوف، لأنه قال في العراق كيمياوي وعلاقة مع الإرهاب، ثم صرح لاحقا أنه لم نعثر على شيء من هذا في العراق. فأريد أقول أيضا صرح قال أنه اللي قاله صدام حسين مو صحيح. طيب أنا ثبتت هذه الإصابات اللي أصابتني أمام 3 مجموعات طبية أمريكية على التعاقب، طعن برئيسكم ل35 عام. فإذا معناه أن العراقيين قبلوا شخص كذاب
والعراقيين ما يقبلون بالكذاب، ولذلك يرفضون الكذابين الآن حتى بس تقارنون. والدشداشة اللي كانت عليه شقوها طوليا حتى في نظرهم أنهم يسيئون إلى صدام حسين، يصغرون من شخصيته. شخصية صدام حسين ليس باللبس، هذا عار عليهم. أما صدام حسين فهذا يكبروا ما يصغروا، فقط حتى يسمع المتهم، مع أنه مشتكي هو العفو المشتكي. ايه هي ترهم المشتكي والشاهد يسمع ليعمل مقارنة، مع أني أنا لم أقتل بوش. سيادة القاضي، سيادة القاضي، هناك أكو في السفلة دي يضحكون ويشتمون. على حال خلى القرود يضحكون. الأسد ما يهمه إذا قرد فوق شجرة يتبسم عليه. تمام. فاهدأ، خلى أخوك ما يدير بال هذه الفقاعات. أنا لا يهمني أن يأتي في ريز حيشاك أنت وحيش من هو يتناقض معه، أن يجلس هنا ويحاكمني. طز علي قلت المصريين وعلى كيان الهزيل. أو لو يجي بوش ويقعد هنا ويحاكمني ما يهمني، طز عليه وعلى كرسيه وعلى أبوه الذي قبله، طزين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وحسن